ما كنتواجدوا في المعرض ديال التجميل الانترناسيونال بوغ الكوسميتيك لي بارفومري. اون فيت لا غام ديالتنا اللي معروفه في المارشي وكلشي كيعرفها سي بلانتيل اللي ابارتيان واحد لابوغاتوار اللي 100% ماروكان اللي كيعتمد على مواد تجميليه 100% طبيعيه. اون فيت عندنا في هاد لا غام بلانتيل كلشي بما يخص الزيوت التجميليه اللي كتفاوت لو نومبر ديالها وبيان العدد ديالها فوق من 100 نوع. عندنا مواد تجميليه اخرى بما كتخص ديال الشعر، لي شامبوان، لي ديميلور، لي ستيك، يعني كل ما يخص بمواد التجميل.